عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نعمل معاكم طاجين سبناخ بنين على الاخر على طريقتي. شوفوا مزينو، شوفوا مبنو. روسيت سهلة ورسيت بنينة، باش نعطيكم الطريقة الزمنية زادة والأسرار الكل. كان عجبتكم الوصفة ما تنسونيش بلايك وتعليق يساعدني في القناة. نمروا مع بعضنا المقادير اللي هي ربطة سبناخ. باش ناخذ كان الورق وزنت 100 جرام. انا هنا الطبق متاعي 20 على 14، معناها صغير. انتوما تنجموا تضاعفوا المقادير. كعبة بطاطا متوسطة عملتها قطع، ملحتها وقليتها. بصل جويد. باش ناخذ ربع صدر دجاج كبير نقطعه قطع زادا هو مربعات، وباش ناخذ 100 جرام جبن. جبن الانواع. ماذا بيكم شويه ريقوتا، انا ما لقيتش ريقوتا في السوق، عملت 100 جرام. المهم جبن شويه شيدر وشويه جبن ابيض. بالنسبه للسبناخ نضم الورق بين يديا ونقص كل 2 سنتيمتر قصه باش يجيني غليظ، باش ما يذوبليش في التختوخ وما يجينيش الطاجين متاعي اخضر، ويجيني قطع كما شفتوها على الاول مزيان. هذاك سر من اسرار بنته ونجاحه. توا نمروا للتختوخ. باش ناخذ 3 ملاعق اكل زيت نباتي ولا زيتونه، ملعقتي اكل بصل مفروم اللي هو بصله متوسطه، نقليهم الوين تتعدى دقيقتين تفوح ريحتهم، نار هاديه. من بعد نضيف اللحم، نحرك ديريكت ونحط الكركم. الكركم تحطوا اقل شويه من ربع ملعقه قهوه صغرونه بالكل، راهو ما يحبش الكركم طاجين السبناخ. كيف هنحط ملح ونحرك، نبقى نقلي فيه اللحم والبصل الوين يعمل لون كما تشوفوا، ويعمل بياض هكاكا اللحم وتفوح ريحته بنينه على الاخر. بعد باش نمرق شوية، ما يغم شوية اللحم، تقريبا أكثر شوية من نصف فنجان ماء. ونجيب ملعقة قهوة بهارات تونسية ولا بهارات قفصية، 3 سمون ثوم نهرسهم نحطهم. زادة باش نحط نصف ملعقة قهوة ملح، يا ربي فلفل أسود نسيت ما حطيتهاش على الأول، نحطها ونخليه يطيب سلة سلة نار هادية الوين ينشف من الماء تماما. راهو حكاية ربيع ساعة وينشف. بجنبها باش نحط مقلة ملعقة أكل زيت ولا زبدة باش نسوتي السبناخ اللي غسلته وسقطرته من الماء بالكدا بالكدا. هنا التختوخ نشف من الماء تماما كما تشوفوا، بقى واقف على الزيت باش نطفي عليه ونخليه على جنب يبرد. وبقى لي السبناخ باش نسوتيه بالكدا الوين يذبل ينشف من الماء متاعو. وقت اللي ينشف من الماء تماما وقتها نطفي عليه، نخليه زاد هو على جنب يبرد شويه هو والتختوخ. من بعد باش نبدا نخلط في صحفه باش نحط التختوخ ونحط الجبن. ماذا بيكم زادة تزيدوا ريقوتا ولا تعوضوا 50 جرام شيدر بالريقوتا، خاطر الريقوتا تجيب بنينة ياسر في السبناخ. من بعد نحط البطاطا المقلية ونحط السبناخ. انا هنا سوتيتو في مقلة وحده باش عيني ميزاني نزيد ولا نقص، امانه بطبيعتهم شويه وجو هذاك هو بيرفكت. معناها انتوما كي تعملوا ربطه كبيره هاوكا تزيدوا عينكم ميزانكم، تزيدوها الكل ولا تنقصوا حسب ما يعجبكم، تكثروش منه راهو ما يجيش بنين هكا. يجي باهي. عملت 5 بيضات كما قلت لكم. البلاتو متاعي صغير 20 على 14، نحرك ونزيد عصرة قارص اللي هو ملعقة قهوة ليمون وإلا خل أبيض. نحرك ما نحركش برشا، يكون الخلوط جاري شوية كما تشوفوا باش يجيكم الطاجين الطري. هذاك سر طراوة الطاجين، يلزموا مرخوف شوية. نحطه في بيركس البلار، ما ندهن بحط شيء، إذا ألمنيوم بالطبيعة باش تدهنوا بالزبدة الطرية ما يلصقلكمش، إذا جرانيت كيف كيف، وإذا تيفال باش تدهنوا زاد. نهزو للفور اللي ديجا سخنته 5 دقائق قبل. نشعل على لوطاني فقط ونحطه في الرف الأوسط 35 دقيقة. نشعل من بعد على الشواية. نجربوا ديما بسكينة ولا بكيردون من المنطقة العليا الوسطى، كان خرجت نظيفة معناها روطاب. بقالي تقريبا 35-40 دقيقة. من بعد نخليه يبرد. الطاجين وين تخليه يبرد وين تجي قصان ومرتوب ويجي منظره أحلى، وانا بالنسبة لي وين يجي أبن، وكل حد وذوقه. نقصه انا قصيته على كما تشوفوا 8 قطع كبار ما شاء الله عالي ومنظره محلاه
وبنين يهبل. الطاجين الزمني ما فيهوش البطاطا، فيه الريكوتا. انتوما تنجموا تزيدوا 50 جرام ريكوتا، تنحوا البطاطا وتزيدوا اللحم، لكن راهو بالبطاطا يجي أبن، بالبطاطا يجي أبن برشا. جربوه وباش تعجبكم طريقتي أكيد جدا. الحصيل. وهذه رسالتنا لليوم، إن شاء الله عجبتكم. ما تنسونيش بلايك، بتعليق، بتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكومنت. توا ما تبقى لي كي نقولكم إلى اللقاء في أمان الله ودمتم بخير.